ثم تنهد واخرج كل ما في حمساته وراح قايل هاتوا المغرب هاتوا. والله العظيم لقب اسود دوت مش من فراغ. منتخب المغرب النهارده قدر انه يرجع برستيج عرب افريقيا، عرب افريقيا اللي كلهم ودعوا البطوله، والمنتخب المغربي النهارده وحيدا قدر انه يوصل للنهائي على حساب المنتخب الاماراتي ب3-0 بالصلاه على النبي. طارق السكتيوي ده انا اقولها لك من القاهره بلسان سعد المجرد، انت معلم. ايه التبديلات دي اللي عملها في الشوط الثاني؟ نزل حمد الله، فحمد الله سجل هدف وصنع هدف، صنع هدف للمهداوي تقريبا اللي نزله طارق السكتيوي في الشوط الثاني. المنتخب المغربي قدر يستغل سلاح العرضيات وقدر انه يسجل 3 اهداف قدام المنتخب الاماراتي، ولكن برضه كلمه حق، المنتخب الاماراتي راجع مرهق من المواجهه بتاعه منتخب الجزائر، لعب 120 دقيقه وريح يوم اقل عن المنتخب المغربي. بس في المقابل مش دوت المنتخب المغربي الاول ولا الثاني، ده المنتخب المغربي الثالث ومعدل اعماره اكبر من معدل اعمار المنتخب الاماراتي. ولكن النهارده المنتخب المغربي قدر انه ينهي المباراه بكل اريحيه. في الشوط الاولاني المنتخب المغربي كان الافضل، في الشوط الثاني اي نعم شفنا افضليه شويه في بدايه الشوط الثاني للمنتخب الاماراتي، ولكن في طارق السكتيوي يا عم كوزمان، في راجل قاري المباراه كويس، في راجل محضر للمباراه جيده، في راجل بيترجم للمنتخبات المغربيه متفوقة في كل الفئات العمرية. منتخب المغرب النهاردة قدر انه يوصل للنهائي رغم ان احنا مش بنشارك في البطولة دي كعرب افريقيا لا بالفريق الاول ولا بالفريق الثاني. عايز تتفرج على تكسير عظام؟ عندك يوم 21 ديسمبر بداية بطولة افريقيا، اتفرج على شكل المنتخب المغربي الحقيقي. نفس الكلام الجزائر وتونس ومصر والسودان وحتى جزر القمر. ولكن في حاجة لازم نقولها، المنتخب الاماراتي والمنتخبات بتاعت عرب اسيا لما بيخسروا ولا بيتكلموا ولا بيطلعوا يشتموا ولا بيعملوا فتنه، ناس واخد بالك بتتقبل الهزيمه بكل احترام وكل حاجه. موضوع التجنيس اللي الناس كانت بتسخر منه، الناس اتناولت الموضوع بكل هزار، ولكن محدش كان قصده انه يهاجم، لان عندك منتخبات اوروبيه بتجنس لعيبه عادي. عندك منتخب فرنسا ومنتخب اسبانيا ومنتخب المانيا فيهم لعيبه كتير مجنسين. اللعيبه اللي اتجنست مع المنتخب الاماراتي اتجنست بمحض ارادتها، لا هم مجبرين ولا اي حاجه، ولكن ما حسيناش ان هم النهارده بيلعبوا بكل روح. لو كان المدرب واخد بالك اللي اسمه كوزمان اعتمد على لعيبه اماراتيين اكتر كانوا ممكن النهارده يدوا في الملعب. اخيرا مبروك للمنتخب المغربي وهارد لك طبعا للمنتخب الاماراتي، والى النهائي يا اسود. لا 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 شياطين، انتم شياطين كرة القدم يا مغاربة، مع كامل احتراماتي، بس انتم شياطين بكرة القدم. قسما بالله ما اعرف بالمنتخب المغربي هذا الا عبد الرزاق حمد الله اللي هو اصلا كان احتياط. يا الله هارد لك للمنتخب الاماراتي، معوضين خير حبايبنا الامارات. بس المغرب عفاريت كرة القدم، بسم الله ما شاء الله ما شاء الله على هذا اللعب وعلى بناء الهجمة. يسجل يمتى ما يريد، يهجم يمتى ما يريد، على مزاج المغربي. يا الله الف الف مبروك للمغاربة. ده انا كنت فاكره التاني طلع التالت. يا نهار ابيض، 3-0 حتى الان ما بين منتخب المغرب ومنتخب الامارات. بص الجول بقى، ساتر، اوفر ارضي. مين ده؟ حمد الله ده بقى ولا مين؟ الكارتي عمل الاوفر، وده مين ده؟ ولا الكارتي اللي ادى اول باص. المهم انه الهدف الثالث لمنتخب المغرب وكما هو المتوقع يعني. وخلينا نشوف بقى ايه اللي هيحصل في النص الثاني. الاماراتي وينو كسرنا عينه، الاماراتي وينو كسرنا عينه، جيبوا لنا المغرب 3-0. ما تبقاوش تدويو عمركم تحقروا شي منتخب. ومبروك الفوز للمنتخب المغربي الى النهائي ان شاء الله، ويديو الكاس وانتقمنا للجزائر. المغرب إلى نهائي كأس العرب. نعم يا جماعة الخير، بعد الفوز على المنتخب الإماراتي 3-0. اي والله 3-0. طبعا مو مباراة سهلة، لا كانت مباراة صعبة، كانت مباراة يعني فيها مجريات إماراتية مجريات مغربية كانت، لكن آخر 5 دقائق تقريبا أو آخر بعد الدقيقة 80 دخل هذا الرجل هذا المهاجم
وصنع هدف الثاني وسجل هدف الثالث، غير المباراة ب10 دقائق وحسم المباراة وريح المنتخب المغربي اللي كان بياخذ التعادل. بصراحة الإمارات بكل أمانة كان ضاغط وممكن بهدف واحد بلنتي بأيا كان يجي هدف التعادل وتصعب المباراة، لكن عبد الرزاق حمد الله أنهى مباراة بأثناء دخوله ما دخل غير 12 دقيقة تقريبا، وساهم بهدفين سجل وصنع. هذا اللاعب استثنائي بكل أمانة، غاب المباراة الماضية بسبب الطرد، واليوم عاد وكان دكة ودخل وسجل أو ساهم بهدفين. وكذا المنتخب المغربي راح ينتظر الفائز من المنتخب السعودية والأردن عشان يقابله في النهائي يوم الخميس القادم. مباراة كبيرة، مباراة منتظرة، المغرب طرف فيها الآن، مباراة الأردن أو السعودية راح يكون واحد منهم الطرف الثاني، ويكون النهائي كبير وتاريخي بكل أمانة. منتظرين هذه المباراة العظيمة والتاريخية. الأهداف وكل التفاصيل من تشكيلة وتعليقات كلها في البرنامج الأصفر، اسمي بالعربي هناك بتحصلون، شوف الترتيب هناك، وحياكم الله تشرفون في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. يا زلمة المنتخب المغربي يا معلم هذا منتخب كوكب نميك، منتخب السياجين، منتخب أبطال الديجيتال، منتخب الأبطال الخارقين يا ولد. بجميع السنين يا معلم كذابين، ولاد صغار كبار شيخوخة نساء يا معلم، يا سيدي العزيز يا معلم، شو اسمه فضائيين بكل انواع الكائنات الحيه يا رجل، قطاعات. شو هذا يا زلمه؟ يا زلمه شو هذا يا معلم؟ ترى ما حد عارف يا سيدي العزيز غير حمد الله بالمنتخب اللي انا قاعد بشوفه، الباقي يا معلم من اولاد الحومه يا رجل، من الحاره جايبينهم. فالف المبروك، هي وصلوا نهائي يا اخوان باقل التكاليف، وصلوا نهائي كاس العرب. الف مبروك للمغرب، وهارد لك الشعب الاماراتي، والله يسترها معانا اليوم يا معلم قدام السعوديه. يعني بس سؤال لمنظمين بطولة كأس العرب، انت من تيجي تخلي لي المنتخب المغربي بهاي البطولة، انت تدري شنو يعني؟ انت حرقت الفيلم من بدايته، لان نعرف منو البطل راح يكون بالاخير. المنتخب المغربي فاز على المنتخب الاماراتي بثلاثية نظيفة وتأهل الى النهائي. مبروك، ديما مغرب. يعني ايش تتوقع؟ جايين بالفئة الثالثة، ما ادري جايين حصة تدريبية، ما ادري هل هو عندهم معسكر تدريبي بهالبطولة، لو هي بطولة تنافسية. عافية والله، عافية المغرب والله سباح صراحة يا اخي. البطولة اللي هم بيها الموجودين بيها تشوف رتم البطولة على مستوى عالي، فمبروك يا المغرب. منتخب المغرب بيكتسح في نصف النهائي بنتيجة زي دي؟ لا يا جماعة مش ممكن، عيب والله، ده على الأقل يعني اسمه نصف النهائي. يعني منتخب المغرب بيفوز على منتخب الإمارات بنتيجة 3-0 يا عزيزي، نتيجة كبيرة جدا بالنسبة لنصف النهائي. هارد لك لمنتخب الإمارات وأهل الإمارات، حصان الأسود المفاجئ في البطولة، ما حدش توقع إن الإمارات يوصلوا للمرحلة دي. هارد لك ليهم، ومبروك كبيرة جدا جدا لمنتخب المغرب، الفوز باكتساح بأداء بنتيجة كل حاجة، حرفيا مشروع يستاهل كل خير. يعني يا جماعة أنا من كتر ما بتكلم على المشروع المغربي اهل المغرب زهقوا مني والله، اللي هو يا اخي صدعتنا بالمشروع المغربي، ما احنا عارفين واحنا زيك. بقى فكرني ان احنا نتكلم على السكتوي بعد شويه. انا اول حاجه عايز اقولها مبروك لاشرف مهدوي اللي اخيرا بنشوفه. يعني انا نسيت يا راجل ان انت مغربي، سجل اول اهدافه مع منتخب المغرب. اشرف مهدوي بقالي سنين بتابعه وبتفرج عليه مع التعاون، وناسي تماما ان هو مغربي. انا عايز اقول لك ان ده تاني مره في تاريخ منتخب المغرب بيوصل فيها نهائي كاس العرب، على منتظر الفايز ما بين منتخب السعوديه ومنتخب الاردن. عايز اقول للبركاوي شكرا ان انت مسهل الامور كتيره على منتخب المغرب. الجوكر الهجومي صاحب ال30 سنه اللي ما تحسش ما شاء الله انه عنده 30 سنه. معظم المنتخب ده لعيبه كلها خبره. بركاوي بيقدر يلعب جناح، يقدر يلعب شادو سترايكر، يقدر يلعب مهاجم صريح، يقدر يلعبهم كلهم في نفس المباراه. بس الصراحه افضل لاعب في منتخب المغرب الى الان في البطوله، يعني اللي بيقدمه مش طبيعي، وافضل ظهير في البطوله الى الان دي 100%. يفوز بالنهائي يبقى افضل لاعب في البطوله رسميا، ما فيهاش اي نقاش خلاص. بكسوت الصراحه حاجه صعبه جدا يا جماعه، روح عاليه، مهاري وحريف. الظهير الرخم، عارف الظهير الرخم ده اللي هو صعب جدا تتعامل معاه في المباراه، بس هو هياخدك على قد عقلك. بالنسبه للصوتي فانا سعيد الصراحه بعد الطرد ينزل ويكون موفق بالشكل ده، فانا سعيد جدا ليه، ان من عشاق حمد الله اصلا. هدف واسيست تخلص فيهم المباراه تماما. عايز اقول لك ان من جنون منتخب المغرب انه ما استقبلش ولا هدف في البطوله الى الان، والهدف الوحيد اللي استقبله كان هدف عكسي. المشروع المغربي حقيقي حاله دسمه يتم دراستها عالميا، منتخب اول، منتخب ثالث، منتخب شباب، منتخب ناشئين، نفس الحاله بنفس التنظيم، لانه مشروع حقيقي. يا ساتر، المغرب تفوز 3-0 على الامارات في نصف نهائي كاس العرب وتنقذ سمعه الكره الافريقيه، وكذا المغرب رسميا تروح الى نهائي كاس العرب وتنتظر السعوديه او الاردن. بس للامانه اليوم المنتخب المغربي ضد الامارات شفناه بشكل مرعب صراحه.
من اول دقيقه هم مستحوذين شايتين مسوين ضغط كل حاجه. الساطع عبد الرزاق حمد الله هو اللي تسبب بهدفين للمنتخب المغربي اول ما نزل، صنع الهدف الاول زي ما انتم شايفين، بيسجل الهدف الثالث. يا اخوان الله يا الساطع يا حمد الله يا مجنون. لا تنسوا تدق الفولو لاننا جايين لكم يا مغاربه في نصف النهائي، فخليكم جاهزين. الكلام اللي انا هقوله ده انت عارفني مش بطبل، بس بجد والله منتخب المغرب فخرنا في افريقيا، فخرنا يعني. ده المنتخب اللي بتحس كده قدام الناس اللي انت بتتفاخر اللي عندك منتخب في القاره بتاعتك زي منتخب المغرب. وده على فكره مش يوم وليله، ده شغل. بقول لك شباب كاس عالم اولمبي برونزيه، فريق اول رابع كاس العالم، واهو في نهائي كاس العرب بعد الفوز على البرازيل 3-0. واحد يقول لي برازيل ايه ده؟ امارات. امارات ايه يا عم؟ ده مجنسين الفرقه بتاعتهم 8 برازيليين، واحد ارجنتين، واحد من بوركينا فاسو. فهو يعني المغرب لما بتسمع يعني في ناس برازيليين بتلاقيهم صهدانين كده. وعايز اقول لك حاجه كمان يا ابو الصحاب، المغرب بالصف الثالث او الرابع، في ناس على ارضيه الملعب المغاربه مش عارفاهم اصلا. المهم المغرب في نهائي كاس العرب، واعتقد اخواتنا الجزائريين كانوا مستنيين المغرب عشان يروحوا سوا. لا استنوا للنهائي وبعد كده خدوا الكاس وارجعوا سوا. الله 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 يا المغرب، رسميا المغرب الى نهائي كاس العرب، مرشح الاول والمرشح الحقيقي للبطوله. حمد الله شوي علينا يا حمد الله. مجرد ما دخل على الملعب صنع الهدف الثاني تبع المغرب وسجل الهدف الثالث. اداء كبير من المهداوي من البركاوي من كل المغرب. شو هالاداء وشو هالشخصيه اللي بيمتلكها المغرب. كان المنتخب الاول ولا الثاني ولا الثالث ولا الشباب ولا الناشئين، المغرب وين ما كان عم بيبدع. انجاز ورا انجاز للمغرب، ملا منظومه تاريخيه عندهم. يعني ما شاء الله على المغرب، اذا تركيزهم الاول على كاس افريقيا ومش هون، وتاهلوا على النهائي كاس العرب. كيف لو فاز بكاس العرب وراح فاز بكاس افريقيا؟ خلاص يا المغرب، خلاص يا المغرب. المغرب مش عم تلعب كرة، المغرب عم تكتب التاريخ. ألف مبروك لأسود الأطلس، ألف مبروك للشعب وأهل المغرب العظيم. المغربيين انتوا رحتوا كاس العالم، ايش تبوا في كاس العرب؟ ايش تبوا في كاس العرب؟ خلونا البطولة يا أخي. والله تبى الصراحة أقسم بالله الإمارات سبب الخسارة اليوم. أنا ما طلع أعذار. المباراة اللي ضد الجزائر ارهاق، والله ارهاق. والله انا لعبت شوطين 90 دقيقة، شوطين اضافي، بلنتيات، استهلكت بما تعنيه الكلمة. على الضغط يا عادل، تعادل مباراتين ونص هذيك يا عادل. اي والله. وقابل بطل البطولة، والله يعطيكم العافية، والله كنا نبى نفرح. حرام عليكم، والله حرام عليكم. كنا نريد هذه البطولة بزاف، نريد البطولة بزاف والله. بنزل بلعنك بزاف. كرة يا عادل، هذه الكرة فوز وخسارة. الحمد لله اللاعبين قدموا اللي عليهم ما قصروا. انا اشوف كذا. انت يا حيل غساني، قدموا اللي عليهم. مسوي لي انك طالع مع مذيع. والله غبنا والله. عادل كان بالامكان افضل مما كان. بس الحمد لله على كل حال، اللاعبين قدموا اللي عليهم، سووا اللي عليهم، ما قصروا. وصلنا لمرحله طيبه، الانجاز هذا او المرحله اللي وصلنا لها نحاول نشتغل عليها ونقدم الاضافه. وحق الله يا عظيم، وحرام اخويا، والله حرام يا اخويا، ما حقه حرام. ليش خصصتوا ليش؟ يلا والله ما راحت الا لهنا وربعنا. نحبكم يا المغربيين، والله نحبكم والله. الحمد لله ما راحت عند غريب يا عادل. نعم البطولة ان شاء الله تكون هو تعال في السعودية والاردن الحين. اوه تدري اتوقعها من؟ الاردن يا عادل. بالله عليك الاردن قوي. اسألني ليش؟ السعودي ما بيخليني. دقيقة ما بيخليني السعودي. دقيقة هذه ما دقيقة دي. المغرب للتاريخ. شو عملت المغرب بالإمارات يا جماعة؟ المغرب قضت على الإمارات بشكل كامل، وكأنه المغرب أخذت بالثار للجار الجزائر بالثلاث في نصف نهائي كأس العرب. عم تقصي منتخب الإمارات وبتطلع للنهائي عشان تعرف مين تحدد، إما الأردن أو السعودية بمواجهة المغرب في نهائي كأس العرب. يا ساتر يا اخوان، المغرب ولعها المغرب. منتخب المغرب في نهائي كاس العرب بالثلاثه يا حبيبي، الثلاثه كل شويه زيو جول. وبالنسبه لنا احنا الافارقه الحمد لله اللي نصفنا، الحمد لله فريق مننا موجود في النهائي، الحمد لله الذي نجانا واغرق فرعون.
بالنسبه للمنتخب الاماراتي يعني بيلعبوا كوره حلوه قوي، وكل شويه يلعبوا ويلاقوا جون فيهم، هم اللي ماسكين الكوره وهم اللي بيلعبوا، ويلاقوا جون في بوشاب بيجيب الكوره من الشبكه. مش عارفين السبب. الشعب الجزائري كله بيدعي عليكم من يوم ما كسبتوهم. حبيب قلبي انا مش صعبان عليا في كل الماتش ده وفي ال3-0 غير بوشاب صك الباب اتكسر يا بوشاب. حبايب قلبي مليون مبروك للمغرب، يستاهلوا الوصول للنهائي. هارد لك لمنتخب الامارات، منتخب مرعب. المنتخب ده لو كمل كده هياكل اسيا، هيبلع اسيا كلها. منتخب قوي قوي، مهاراتهم الفرديه في حته مرعبين. فهارد لك للامارات من راس ياسيه الى روس ياسيه، ومبروك للمغرب. ديما مغرب. واما نشوف بقى مين اللي هيوصل لهم تاني في النهائي. بالتوفيق حبايب قلبي.